في كل ألطاف الحياة أراه، يفنى المداد ولا يحاط مداه. جمعية الدعوة ترفنا خراق لاس وايو او الله ديوكي جزمانغا استاسو دا ناس تا او دارات لل دا اجر سبب وغرزي. अल्लाह रब्बुल आलमीन कितना बड़ा है हम इसका अंदाज़ा नहीं लगा सकते। लैसा कमिस्लिही शै, उसके जैसी कोई चीज़ नहीं। الآن إن شاء الله بيتم السحب على الهدايا، وبعدها إن شاء الله العشاء. والله يكتب أجركم، يجزاكم خير. ونشكر الأستاذ الداعية أبو هريرة محمد، ونشكر الأستاذ الداعية عبد الرحيم عبد الواحد وطاقم العمل في الجمعية. والله يكتب أجركم، يجزاكم خير، وحياكم الله جميعا. فتنى الوجود ولا تشق عصاه، فالكل عاش بفضله وبجوده.